الرحيم. من جامعة القادسية كلية التربية قسم الرياضيات مرحلة ثالثة المعادلات والرياضيات الجزئية دكتور ميثاق. اليوم إن شاء الله المحاضرة الثامنة من السابعة من الكورس الثاني واللي تخص متسلسلات فورير. واحنا عرفنا في المحاضرة السابقة عرفنا بأنه متسلسلة فورير المناظرة تكون بهالشكل هذا اي نوت. طبعا المناظرة تكون تقريبية يعني اي نوت على 2 زائد السميشن ان كوساين ان باي مو 2 باي ان باي اكس على ار. يبقى المحاضرات ان باي وين كاتبها زائد ان بي ان ساين ان باي اكس على ار. هذه معادلة واحد بحيث انه اي نوت لاي نوت خارج يساوي انه 1 على ار من ناقص ار للار تكامل فوق اكس دي اكس. الان 1 على ار تكامل ناقص ار فوق الاكس بما الان مضروبه بالكوساين اجيبها نفسيته، لكن شيء ليش اضربه فوق الاكس؟ البي ان بما المضروب كان بالساين، اذا 1 على ار تكامل هذا ثابت، 1 على ار تكامل دائما كله فوق الاكس ثابت بما المضروب بالبي ان بالساين، الساين ان باي اكس على ار دي اكس. هذا لين اي نوت ما مضروب باي شيء جبنا فقط ار فوق الاكس. اذا احسب الاي نوت والاي ان والبي ان. ملاحظه عندنا مهمه شوي، اذا كان الار يساوي لنا باي، الار يساوي باي، ايش راح يصير عندنا؟ الاي نوت على 2 ما يتاثر، سميشن من 1 الى ما لا نهايه ما يتاثر، اي ان ما يتاثر، كوساين ما يتاثر، ان باي اكس على باي، يعني الار باي هنا قلنا على باي، فالباي وين باي تروح؟ يبقى بس ان اكس هنا، لاحظ بس ان اكس. هنا بي ان ساين ان باي اكس على باي، فيبقى بس ان اكس هنا ايضا بالساين، فتكون بهالشكل. التكاملات ما كتبت لنا ايضا راح يكون الواحد على باي من ناقص باي الباي اوف الاكس دي اكس، وهنا 1 على باي من ناقص باي الى باي اوف الاكس كوساين ان اكس، وهنا ساين ان اكس فقط. عندنا بعض الملاحظات او الصيغ المهمه في التكاملات ما دام وصلنا للباي. التكامل من ناقص باي جاي احكي من ناقص باي للباي، من ناقص باي للباي، واكد من ناقص باي للباي مو من صفر للباي او من ناقص ار للار، لا من ناقص باي للباي. ساين ان اكس راح يساوي صفر. تكامل كوساين ان اكس اما صفر اذا ان لا يساوي صفر او 2 باي اذا ان يساوي صفر. طبعا اذا ان يساوي صفر 1 يصير 2 باي، واذا لا يساوي لا يعني كوساين 3 اكس صفر، 4 اكس صفر، اكس صفر. ساين ان اكس في كوساين يعني اختلفت الدوال والزوايا اختلفت بصفر. دير بالك هنا، دير بالك هنا اذا الان والام مشابهات شويه يعني اكو اختلاف بالموضوع حاولوا تجربوها. اذا ساين بالساين مشابهات لكن زوايا مختلفه، فاما صفر اذا مساويات غير مساويات الزوايا او باي اذا مساويات الزوايا. كوساين بكوساين نفس الحاله، صفر اذا ما مساويات الزوايا يعني كوساين اكس بكوساين ان اكس صفر، لكن كوساين 3 اكس بكوساين 3 اكس واحد. تكامل ماله. هاي بعض الصيغ المهمه اللي حبينا ننطيها قبل ما نبدي بالشرح. هسه ناخذ مبرهنه مهمه في متسلسلات فورير، لان خلينا رئيس المتسلسلات نسميها مبرهنه ديرشلي او شروط ديرشلي. مبرهنه اللي يسمونها شروط ديرشلي كونديشن. هذه المبرهنه ايش تقول؟ بها اكثر من نقطه. اولا فرضيات، اولا الداله معرفه على الفتره ناقص ار للار، هاي اول شيء. اثنين الداله تكون دوريه خارج هذه الفتره، خارج فتره ناقص ار للار. ثلاثه الداله مستمره بشكل متقطع، بشكل متقطع في الفتره ناقص ار للار. ذن الشروط اذا تحققن فان متسلسله فورير المناظر
الدالة F تتقارب لمن؟ إلى تتقارب نوعين من التقارب. أما تتقارب للدالة F أوف الإكس عندها نقاط، عند نقاط الاستمرارية. إذا لا ما مستمر على هاي النقاط لأن هي بشكل متقطع، فتتقارب إلى المعدل من اليمين ومن اليسار، يعني x نوت من اليمين، هاي زائد صفر يعني من اليمين، وزائد x نوت من اليسار ناقص صفر. هاي المعدل ناخذ، يعني ناخذ الغاية من اليمين ومن اليسار نجمعها ونقسمها على 2. هذه تساوي عند نقطة عدم الاستمرارية اللي هي منو؟ x نوت. إذن أما تساوي الدالة عند النقاط اللي مستمرة بها أو لا تساوي الدالة، يعني راح تساوي لنا المعدل للغايات من اليمين ومن اليسار عند النقاط الغير مستمر عند الدالة. خلينا ناخذ مثال نوضح فيها هالمفاهيم شوية ونبدي نطبق متسلسلات فورير على دوال حقيقية موجودة، يعني حتى نعرف وش جاي يصير. مثال جيت متسلسلة فورير المناظرة فورير للدالة ونعطي للدالة. من هي الدالة؟ اف اوف اكس. دائما اغلب شيء يعني يعطينا دوال متفرع، صفر بثلاثة. الصفر عندما الاكس بين ناقص 5 والصفر، وهنا 3 عندما بين الصفر والخمسة. طبعا بارزة منقوطة بين الشروط والنقاط، بارزة للشرط الأول والثاني والثالث، آخر شيء نقاط. هذه الدالة مالتي. خلينا نرسم. نجي هاني من الصفر من سالب 5 للصفر. هاي 1 2 3 4 5. هاي سالب 5. من هنا لأن هاي قد قيمة الدالة؟ قيمة الدالة صفر. هاي. من الصفر للخمسة نقول هاي 5. ايش قد قيمة الدالة؟ قيمة الدالة 3، يعني من حدين. بعدها تصير دورية، يعني تتكرر، يعني ترجع هنا صفر ويرجع هنا يصعد 3 يرجع هنا صفر وهكذا. بهالشكل هذا راح تكون دورية، يعني الدورية خلينا نقول نقاط. هنا نقاط. زين. فإذا الدالة مالتي تكون دورية خارج الفترة، يا فترة المعرفة عليها اللي هي من سالب 5 ل 5، يعني من هنا لهنا هاي اوكي معرفة الدالة. خارجها تكون دورية يعني تتكرر، يعني يتكرر هذا 0 3 0 3 0 3 يتكرر الدور مالته. خلينا نعرف الدور ايش قد والار ايش قد. الار هو 5، اذا الدور هو 2 او اللي ايش قد 10 راح يصير. اذا الدور مالته 10، كل 10 خطوات يتكرر. اذا الاحسب هذه المتسلسله بطريقه سهله، راح احسب الاي نوت والاي ان والبي ان واعوضهن بالصيغه المتسلسله الفورير، راح اوجد المتسلسل الفورير المناظره. هذه قضيه تكامل يعني راح تصير. فالاي نوت شنو تعريفها؟ الاي نوت هي راح تكون 1 على ال تكامل ناقص ال من ال، يعني ثابت هذا. نجي اضرب الاكس دي اكس. فهنا ايش راح يساوي لنا؟ 1 على 5 من ناقص 5 ل 5 اضرب الاكس دي اكس. هنا الداله ما معرفه بشكل عام، لا مجزئه. فالفتره مال التكامل هم لازم اجزئه. راح يصير من سالب 5 للصفر ومن 0 للخمسة دي اكس دي اكس. من سالب 5 للصفر ايش قد الداله؟ 0. ومن 0 للخمسة 3. تكامل الصفر المحدد للصفر هو 0 راح. فهنا يصير 3 اكس فقط، هذا الجزء فقط الكامل من 0 للخمسة اعوض يصير عندك 15. اذا الاي نوت ايش قد؟ 15. الان
ايش راح يصير عندي؟ 1 على ال تكامل من ناقص ار لل فوق الاكس دي اكس، وبالتالي ايضا راح نجزئ هاي الفتره، راح يصير عندنا 1 على 5، عفوا نسينا ال 1 على 5، هنا 1 على 5، هنا 1 على 5، فيصير 1 على 5 فيصير 15 على 5 فتكون 3. فايضا نجزئ من صفر الان العفو مضروب بكوساين ان باي اكس على ال دي اكس. ايش راح يساوي عندنا؟ راح يساوي عندنا 1 على 5 تكامل من ناقص 5 ل 5 فوق الاكس كوساين ان باي اكس على 5 دي اكس. ايضا راح نجزء، راح يصير 1 على 5 تكامل من ناقص 5 للصفر ومن صفر للخمسة دي اكس ودي اكس ناقص صفر في كوساين ان باي اكس على 5. هنا 3 في كوساين، يبقى الدالة 3 ان باي اكس على 5، فهذا راح من صفر. ايش راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا فقط الجزء هذا الثاني، راح نوجد تكامل له، راح نوجد التكامل لهذا الجزء. راح يصير عندنا هذا التكامل يو ان، راح نحسب له ان 1 على 5 قلنا، نطلع 3 ولا لا؟ نجي لهذا كوساين ان باي اكس على 5، فنريد فقط مشتقة الزاوية، مشتقة الزاوية ان باي على 5 فمعناها نحتاج المقلوب، فراح يصير 5 على ان باي في ساين ان باي على 5، والحدود من 0 إلى 5. راح نطلع الثوابت فيصير 3 على ان باي، ونعوض فيصير إذا 5 يصير ساين باي، إذا 5 اكس طبعا فيصير عندنا ساين ان باي، وإذا 0 0. فالساين ان باي ايش قد؟ 0. ساين ان باي 0. ليش؟ ساين الصفر 0، ساين الباي 0، يعني بنعوض مكان ان. ساين 2 باي 0 وهكذا، فصفر، فالاي ان 0. البي ان 1 على 5 ناقص 5 ل 5 أضرب الإكس ساين ان باي اكس على 5 دي اكس. أيضا قلنا راح نفتح التكامل، يصير من سالب 5 للصفر، من 0 ل 5 دي اكس هنا ناقص 0 في ساين ان باي اكس على 5، هنا 3 في ساين ان باي اكس على 5. يعني ارجو الملاحظه بانه هذا الصفر والثلاثه عوضته بمكان داله، يعني هاي الفتره الداله صفر وهاي الفتره الداله 3 ومضروب بالساين لانه بي ان. حلو، راح يكون البي ان شو يساوي؟ 1 على 5، وقلنا الصفر دائما هو يروح، يبقى 3. وعندنا ايضا نحتاج الى الزاويه هذه الدقائق مالتها ان باي، فيصير عندنا سالب ايضا الكوساين، تكامل ساين سالب كوساين ان باي اكس على 5، والحدود هنا من 0 الى 5. نعوض الحدود ونطلع الثوابت فيصير سالب 3 على ان باي، نعوض الحدود، حدود يصير عندنا كوساين ان باي. لو عوضنا الاكس مكان الاكس 5 راح يروح ان باي ناقص ان كوساين الصفر 1. فنجي هنا بالمحاضرة طبعا ما موجودة، تكملة هنكملها ان باي في ناقص 1 كوساين. كوساين ان باي هو ناقص 1 وسن، يعني اذا ان زوجي يطلع 1 واذا فرد يطلع سالب 1. هسه لاحظ كوساين اذا فرد 1 مثلا كوساين الباي سالب 1، كوساين 2 باي 1 وهكذا. تريد دخل السالب تريد تعريفها هيك شيء، يعني احنا اللي واجدينها بالمحاضرات واجدين
البي ان هي كوساين او مدخلين السالب، فخلينا ندخل السالب ماكو مشكله. اذا دخلنا السالب راح تنعكس السالب، فيصير عندنا 1 ناقص كوساين عن باي، وقلنا اللي هي ناقص 1 وسن، ناقص 1 وسن. فراح يكون عندنا الناتج هو 3 في 1 ناقص كوساين عن باي على اليمن على هنا. هذا الناتج النهائي للبي. نعوض بالصيغه العامه اللي هي متسلسله فورير، ونوجد متسلسله فورير المناظره الداله او الاكس المعطاه بالنسبه. فاذا الداله راح تساوي لنا اي نوت على 2. اي نوت، الاي نوت ايش قد وجدناها؟ الاي نوت وجدناها 3، يصير 3 على 2. 3 على 2 زائد سميشن الان من 1 الى ما لا نهايه. اي ان لان صفر فيه كميه راحت. البي ان هاي وقيمه 3 في 1 ناقص كوساين ان باي على ان باي في ساين ان باي اكس على 5 على 5. هذه الصيغه النهائيه لمتسلسله فورير المناظره للداله. شكرا لحسن الاستماع، وبهذا انتهت محاضرتنا السابعه لهذا اليوم، وان شاء الله نلتقيكم مع المحاضره الثامنه في خير وامان ان شاء الله.